والله خويا لعبت رواحتنا وملينا، كل ساعة ماخذين بطوله، وانا هاي هسه يمكن هاي التاسع ابطال اخذه لي. يعني العالم عبالها ابطال مال زيت، ترى هذا ابطال اوروبا، مو عبالكم. يعني انا خوفاني مندي جاني يبكي ويصرخ، قلت له هاولك شنو مقروص؟ يقول لي حققنا الابطال. قلت له شو القصة خالد، انت شنو اول مرة احنا معانيك بس قصة؟ قلت له انت من ساعة ولك طيحت قلبي بالباسي، اللعبة توها بدت وهو شات له كبس على كرتوه، الفرق حتى ويا صفر كرتوه من ورا. والنوب يا اخوي بدخل لنا واحد اصلع، شنو هذا قصاب؟ انا عبالي ابو علوش اجى من القرمه. بالاقهام حاكاني يقول لي اليوم دور الابطال بيت يمي، قلت له شو القصة ما تقول لي خطار هو؟ اللعبة اليوم مو شيء، يعني تحس الخصم ما جاي ما ادري شنو. انا قلت له كروس، قلت له شو اللعبة باهته؟ يقول لي شنو رقيه؟ قلت له لا يعني مو ذاك اللعب. يقول لي كروس من ورا فينيسيوس، يقول كل ساعة راكض عباله ذن التكاسي مو الواعي، مو لابسين اصفر. هذا فينيسيوس هم يقول هم راح يا اخوي، كلش تعبان وضعيتي ولونينا خابره يطير رفض، خابره يطير رفض. دقت علي من جهاز البيت، قلت له شو القصة كانت بس على الغريب تريد؟ يقول لي راسي دايخ ومن الظهر نايم. قلت له تحكي صدق غير عندنا نهائي اليوم؟ قال هي مبيني. عرفت انا ضايج لان خليت كورتوا هم الولد مستحي كل ساعة، وقال لي قال اقول لك خلي بدالي. قلت له اقول لك هو شنو قلوب خلي بدالي غير نهاي وانا اختار الحارس. وهاي الكارثة مندي عود رايح يحتفل ماخذ الواهس طابع لجماهير بروسيا دورتموند، وذولا الجماهير لاقين عنده سكينة بخاصة تضامها وصار شلاليق علي بالقوم طلعين الامن.